قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت جميلة بتدخل في جواز مزيف مع أكتر شاب بتكرهه عشان تترقى في العمل. فيا ترى يحبوا بعض ولا يفضلوا يتخانقوا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ بالتحقيق مع سون على التنمر على اوك بما انه جديد، وبتفكر في الحاجات اللي ممكن تكون عملتها ليه وضايقته، وانها بتقول الحاجات اللي كان فيها، وبتفكر في انه جه عشان ينتقم منها في عملها كده، وبتفتكر انه وافق على الزواج المزيف عشان كده، وبتتخيل في انه شرير قوي وانه رايح يتخلى عنها اصلا وبيودعها وعاوز يموتها. بس برغم كده بتكون بتشتمه برضه، ولما بيجي بتشتمه وبيقول ليهم انه مش الضحيه بس هو زوج سون، وبيصدم الكل وخصوصا هي بسبب اللي عمله، وبتقول ان باللي عمله ده خلاها تموت خالص. بس انا بيزعقوا علشان بيفكروا في ان سون هي اللي عملت كده عشان تعين جوزها في فريقها، فلين بتوريهم ان هي اللي خلتها مشرفه عليهم، وكانت كاتبه كلام وحش عن اوك اصلا واللي بيضايقه، بس هي بتخليه يفضل معاها بما ان زوجها بقى وكده. فبيعدي اليوم مع يون وهي صغيره ومتخبيه من ابوها اللي بيدور عليها وكان عاوزها، وبتقوم من الكابوس اللي حلمت بيه ده، وبتفتكر وقت ما كان هيون هيتخبط وهي من وقتها اغمى عليها اصلا، وفجاه بتشوفه ونايم على الارض وبتخاف منه وبتفكره في انه ميت، بس بيقوم وبيعرفها في انه جابها للمشفى واغمى عليها مده 20 ساعه ونامت فيهم، ومش عارف ازاي تنام كل ده، وانه وداها في جناح في المشفى وده في حق المشفى اصلا، وبتكون مفكره في ان ده تسويه اللي بينهم على اللي حصل، وبتتصدم لما بتسمع تمن تكلفه الليله في المشفى الواحده، وبتقرر تمسك الفون وتبعت ليه المال، بس بيمسك ايدها عشان ما تتجرحش من الفون المكسور ده، وانه جاب ليها عشان تكون كويسه، وبيمشي وبيكون تعبان، وبتفتكر وقت ما الممرضة قالت انه كان تعبان جدا وشالها كل المسافة دي وكان تعبان، وكانت مفكرة في انه حبيبها، وبتروح وهي مصرة انها تدفع ليه المال اللي عليها، وبتروح مش بتلاقي معاها حتى حق التاكسي، وبتاخد منه المال وبتكون مرتبكة، وبيعرفها في ان نتائج فحصها تظهر الاسبوع الجاي، وبيعرفها انها لازم تهتم بنفسها شوية وتبعد عن التوتر، وبيأثر فيها وبتمشي وهي متابعاه اساسا. فبنروح لسون وهي قاعدة وبيجي رسائل لها ولأوك كمان، وبتعرفه في ان ده مش هيحصل تأثير عليه وعايزاه يكون كويس، بس هو بيكون مش طايقها اساسا، وبتفكر في ان ده بسبب التقييمات اللي قالتها عليه، وبيزعق فيها علشان ازاي يكون هو اللي بلغ عنها وانه مش وحش قوي كده، وبتعرفوا انهم مش هيطردوه ويعينوه في فرقة تاني احسن، وانها تكون بتثق فيه وبتصدقه في كل حاجه، وبرغم كده هو بيكون متضايق منها علشان مش هياخد اي حاجه من اللي حصل ده، وبتروح وبتكون عايزه تثبت انها بتثق فيه وهتسكت اصلا، وعشان كده بيقرر يمشي، وبتفكر في انه مش بيحبها خالص، وبتيجي تنزل بتكون هتقع، بس هو بيجي وبيلحقها على طول، وبتكون مرتبكه بشكل كبير ومش عارفه انها ازاي تعمل كده، وبتفرح انه انقذها وثقتها كانت في محلها. فبيعدي الوقت وبينزلوا سوا، وبتقول ان اكيد الخبر انتشر فلازم يفتكروا اللي اتفقوا عليه، وان الفضيحه كانت حاجه كبيره، بس هيكونوا بيواجهوا اي حد، واول ما هو بيكونوا جاي اللي بيواجهوه في كل اللي حصل، وبيكونوا كويسين، ومن هنا بيجي بقى زمايلهم ومش عارفين ازاي يكونوا متجوزين في نفس الفريق، وبيبانوا ان مش هممهم اي حاجه، بل ان جونغ بتيجي وهي مستغربه، بس اوك بيأثر عليها وبيخليها تسكت على طول، ولين بتيجي وبتعرف ان باركوان هيستقال، وبتعرف ان هو اللي بلغ عنها ومش عارف يواجهها، وبتقرر تبقى تكلمه، فجونغ بتاخدها وعايزه تعرف ايه التصرف اللي حصل ده، وان ممكن باركوان يبقى من عيله غنيه وان اخو يون من ملاك الشركه، وبتكون مش عارفه تعمل ايه اساسا. فبنروح ليون اللي بتشوف المال اللي عليها واللي بيكون كتير، وشايفه في ان هيون اكيد شاب غني عاطل كمان. فبنروح ليون اللي جونغ بتوقفه وبتكون عايز تعرف خطته وايه اللي هيعمله، وبتزعق فيه علشان اللي ابوه بوك عاوز يعمله فيه، وبتقرر ان هي اللي تقف معاه وهتقف في طريق يون وهتوقف انتاج مسلسلها زي ما بتقف في وش ابنها وتقضيه، خصوصا ان هيون هو اللي يهمها اكتر من اي حد تاني، وبتمشي وبتروح تبعت ليون المال، وبتقرر في انها تعدي الموضوع، وهو بيجري ورا امه من غير ما يقرا شرطها اصلا. فبنروح لسون وهي بتشوف شكلها وهي مع اوك وشايف انها على طول مخيفه، ولما بتكون هتروح لون بارك بتلاقي انه بيتخانق مع امه على طول وبيتكلم معاه، وبيروح يتقرب منه بس سون بيهرب على طول اصلا، وامه بتعرف انها زوجة اوك، وسون بتعرفها بهويتها وان حصل سوء فهم بينها وبين ابنها خليته استقال، بس امه بتكون شايفه ان ابنها هو اللي غبي بس طيب اساسا، واللي بيجي بيكون فرحان باللحم، وبتلاقي ان اوك حل الموضوع،
فبتمشي تتكلم معاه مستغربه انها زهقت جاهز للفطار كل يوم وهي مش بتعمل ده لنفسها اصلا، وبتلومه علشان كان ومبارك صاحبه، وبتتكلم على انه من عيله غنيه علشان اسمه زي عيله الشركه، وده بيجيب كلام الشخص اللي بيتابعه انه ما يتعينش في الشركه عن طريق اي واسطه، وبيلاقي هو بيفكر انها جعانه وعايزه تاكل، وعشان كده بيعرفها في انه مش لازم تجهز للفطار، وهيلبس ملابس كويسه ومش هيسبب لها اي مشاكل في العمل، وهيشتغلوا سوا، وبتروح تودعه وبيكون فرحان بها جدا، وهي كمان بتمشي وبتفكر في خاتم جوازه، وشايفه في ان المشاكل مش هتخلص خالص، وبتقرر تروح تشوف الخاتم اللي اجرته، واللي بتلاقي ان الشخص هو اللي اشتراه، ومش عارفه هو عمل كده ليه، وبالفعل بيكون اوك هو اللي اشترى الخاتم ده من تاني، وبيقرر يلبسه وبيتجهز، بس فجاه بيلاقي الراجل اللي متابعه ده واللي اسمه جانغ، وبيستغرب انه على طول موجود هنا، وبيدخل بيته في اي وقت كده، وبيكون مش طايقه خالص، وبيجي ماشي بيكون عاوز يعرف انه من امتى اتجوز، وكان زعلان علشان هو حصل خطأ واللي بيعيشوا بشكل منفصل في بداية جوازهم، وبيرضى لانه يتخلص منها لو عايز، بس اوك بيهدده علشان بلاش يتجوز حدوده بما انها زوجته، وبيجي ماشي بيسأله على الشخص اللي موظفه وهو الرئيس بوك ولا لا، بس بينكر، واوك بيكون شايف ان بيلعب على اعصابه وعاوز يعرف من الشخص اللي وظفه، وبيمشي على طول وبيسيبه واقف زي ما هو، وعشان كده الشخص ده بيرن على شخص واللي بيكون هو بوك بارك اللي خلاه يتوظف اساسا، فبنروح مع سون اللي بتوصل الشركه، والكل بيكون مستغرب منها وشايف انها غريبه، بس جونغ بتقابلها وبتعرفها في ان اوك هناك وعايزه انهم يدخلوا سوا مع بعض بما انهم ازواج، وبتشوف ان رجع خاتم من تاني، وبتفكر في انها بتحس ان حد بيراقبها، واللي بتعرفوا ان كل العمل بيركزوا عليها ويرجعوا للبيت سوا كل يوم، واي حد في العمل هيركز معاهم، ويعملوا ده اسبوع لغايه ما كل حاجه تخلص، وبيروحوا يركبوا مع وجاي ولين، وبيروح يتدخل في حاجات خاصه بيهم وفي علاقتهم كمان، ولين كمان بتشوف ده وان ده تقليد انهم يمارسوا حياتهم عادي، فسين بتروح ومش عاوزاهم يتصرفوا بطريقه غريبه اصلا، وبالفعل بيروحوا وبيتكلموا مع اوك وانها تكون كل العيون عليه، بس سون بيكون مركز معاها على طول وبيحس بضغط كبير طبعا، في حين ان سون بتكون محاطه بالاشخاص حوالين منها وعايزين انهم يخلفوا اطفال ويعملوا ده بسرعه بما انهم اتجوزوا، فنروح لسون اللي بتكون مع تشيو وبتشوف الخاتم بتاعها، وده هما بيمارسوا الرياضه وبيتكلموا على الناس بتقول عليه، وبتعرفها في ان اوك هو اللي اشترى الخاتم وازاي جابه بما انه غالي كده وهو اصلا بيعيش في قبو صغير، وبيفكروا ان ازاي جابه وممكن يكون كان عنده حبيبه بقى، فبيروح يتقابل مع البنت دي، وسون بتفكر مع تشاو يون ان ممكن يون يكون في العمل ده بمساعده واحده تانية ولا لا، فبنروح لدار الايتام ده مع يون اللي بيوصل، واوك بيشوفه مع البنت دي وبيعرفها عن هويه يون، واللي بيروح يساعد معاهم في يوم الغسيل، وبيكون مش عاوز يعمل ده، وبيعرف ان اوك والبنت اللي معاه عرفوا يتصرفوا بشكل كويس مع الاطفال بما انهم كانوا في الملجأ ده من صغرهم، وبيكون بيساعد الاطفال هو والبنت اللي معاه واللي اسمها يونا، فبيكون هيوم مش قادر يشيل وبيجي يقع اوك بينقذه وبيساعده في الغسيل اللي معاه ده، واللي اوك بيحكي له عن قصص الاطفال اللي هنا، وبيروح يتعاون معاه وده بيأثر في يون وعاوز يصوره، فبنروح لسون وهي مع تشاف الحمام العمومي ده، ويوم بتجيب لهم المشروبات وفجأة بيبعت ليها وبتيجي توريهم الصورة وبتختفي على طول، وسون بتكون مش طايقاه خالص، فيوم بيكون ماشي وفجأة الست دي بتكون بتتخيل انها شافته في مكان قبل كده وبتكون فرحانة كتير بيه، وبتقرر تروح له بعد ما عرفت هويته وانها مديرة المعرض الفني اللي كانوا فيه قبل كده، ومبسوطة جدا، وبتحكي ان جوزها اتسجن من تاني ومبسوطة جدا بده وبتمشي على طول، فبيعدي اليوم مع اوك اللي بيروح لسون وبيستغرب ان معاه عربية، وبتقرر تسأله لو عنده حبيبة او ليه اي علاقة ولا لا، فبينكر وبيقول انها علاقته الوحيده بما انها زوجته وبيأثر فيها وبيمشي على طول، فبيكون بيطمن عليها وهي نايمه كده وبتاكل، وعشان كده بيرفعها وبيركز فيها وبيساعدها وبيأثر فيها خصوصا لما بيركزوا في بعض، وبيسيبها وبتشكره على الطعام وبتسأله ليه اشترى الخاتم ده وبتخليه مرتبك، وفجأة بيجي لها فون بيصدمها جدا، فيوم بيروح يشوف اللي حصل وبيكون مش عاوز اسمه يظهر في المجلات وعاوز يمنعهم، وفجأة بيروح بيقابل سون وكمان اوك وبيتصدموا ومش بيبينوا انهم يعرفوا بعض، وبيقول على اللي حصل وانهم هنا ليه، وفجأة بيجي الراجل اللي متابعه واللي اسمه جانغ وبيعرف يون ان ابو بوك عايزه، فبيروح يفكر فيه وكان اوك عارف كل حاجة وسجل له اساسا، وبيكون عاوز يعرف سون حاجة بس بتكون متوترة وشايفة في ان دي فرصة وبتستعد انها تكون كويسة وبتسكته، وبيدخلوا سوا والكل بيتكلم عنهم، فوجاي بيكون مش عاوز يروح مع لين اللي عاوزاه ياكل مع بوك، وبالفعل بيروحوا وسط وجود اوك وسون وهيون بيتقرب منه، ومن الواضح ان
بوك هو والد اوك اصلا. فبوك بيحضر وبيرحب بسون وبيفضل يسأل فيه عن عيلتها وعن اهلها والامراض اللي موجوده واللي وجيه بيتدخل وبيرتبكوا وعن اللي خلاها تتقرب من اوك بما انه اصغر منها في السن. فبيبدا يتكلم على حياته وانه ينجذب لسون وكلامه بيكون رومانسي ومنطقي جدا وبيأثر فيهم. وسون بتروح تشرب معاهم وخصوصا مع جيونغ علشان شايفه انها مسيطره وكمان اوك بيشرب. بس الحقيقه انهم كلهم بيشربوا وبيسكروا كتير مع بعض. فبيعدي اليوم مع سون واوك هما بيفوقوا وبيصرخوا من الصدمه وبيصرخوا اكتر لما بيلاقوا جي نايم معاهم وبيتصدموا والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى ايه اللي هيحصل مع سون ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.